واحد هاد الايام تكون لي راه عيد الحب، راه مانيش كادو، وانما غتحتفل مع الوليدات ديالي ومع المدام ديالي، وملي انا نجي عندها وندخل عندها ومبتسم راه ذاك احب. اه غنحتفل مع ماما لاخاطش ما عندهاش حبيب، صافي غنشري لها حلوى. احنا اختي راه مكنحتفلوش بعيد الحب، احنا مسلمين ما عندناش الثقافه في الحياه. احنا اصلا الداخل ديالنا كاين حب، يمكنش لينا نحتفلو بيه على حساب ناس اخرين. وما كتخونهاش وما سميتو، راه ديك راه ديك قمة الحب. وانا راه شاعر. لا ما عادش نحتفل، ما عنديش مع من نحتفل، اصلا داك الشيء كيقولو حرام، ولكن خاصنا نقلبو مع من بعدا عاد نشوفو هاد الحب. اسكرتني عيناك لوعة العشق، واتملني حبك الجاري بحرقة الغرام، وطوقني هواك بالشوق. لا انا ما نحتفلش، حتى من الوالده ديالي صعب، ما كاينش معامل شعيبي، ما كاينش معامل. نشري ولا شي كتيب ديال القران نعطيو لها تقراه تكون مزيانه، دي معانا حسنات، حتى حنايا نديو حسنات من عند الوالده. انا ما نحتفلش واحد، فاش حرام وحرام من جانب الديني والاسلامي راه حرام. أيا فاتنة النار بصدري تلتهب لهيب الشوق، وتختال فؤاد المنية وتحتضر فيك. ما اختي عيد الحب حنا كاع ما كنحتفلوا به، بحكم حنا دولة إسلامية، وحنا كنشافوا غير بالأعياد الإسلامية اللي هي عيد الفطر وعيد الأضحى، دونك كاع ما كنحتفلوا بعيد الحب. نحتفل به مع ماما في عيد الأم، أما عيد الحب عارفين حنا اش كيكون مع عيد الحب ما بين لي كوبل. عيد الحب كنعرفوا، وهذاك بالنسبة لي ماشي عيد، ما غنحتفلش به. نهار داروه الناس باش يخرجوا مع صحاباتهم وصحابهم، تلبسوا العواء مزيان من جروح اواك ما وما شربوا خمر العشق. باينة بسم الله، راه عرفنا يحتفلوا فيه الناس وكذا، وهذا ما عمرتي وصف احتفل انا شري داك الشيء ديال الورد وهذا. خلقنا بينكم مودة ورحمة، يعني الود والرحمة هي خير لنا من الحب. الحب هي اش كيسموها الفرنسيين، كيسموها لامور، ولامور هو العلاقة الجنسية، يعني الحب كينتهي بعلاقة جنسية. اما الود والرحمه هي كتقدر تكون ما بين علاقه من بعد العلاقه الزوجيه، وكيكون ان الانسان كيرحم خوه، كيرحم مرشو، كيرحم الوالده ديالو، هكا كيتشاخي بيناتهم. حتى تبوح الجوارح كلام يذوب غيظ الصمت. ومع الوليدات ومع المدام ومع ديو تكون فرحان مع المدام ديالك، ونحتفلوا نجيبوا شي كادو للمراه فرحوها به، ونحيوا الذكرى ديال عيد الحب ديالنا. والحب كيما قال لي زرقطباني، كيما قال لي زرقطباني مدام ديالي، كنقول لها شكرا وسمحي لي بزاف على العذاب اللي دوزتي معايا والتربيه ديال الوليدات، وشكرا.